السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي راكم الشيرات؟ ان شاء الله تكونوا بخير وتكونوا في احسن الاحوال. اليوم جبت لكم تدبيره تاع la chapelure. كما راكم تشوفوا، هذه la chapelure العادية، وهذه جبتها درت فيها les épices، والنوع الثالث درت فيها توم بودره. كما راكم تعرفوا باللي شهر الفاضل راه على الابواب، الله يدخلها علينا ان شاء الله بالصحة والهنا، ونسحقوا la chapelure بزاف. يعني العادية نسحقوها في les babas، نسحقوها في خبز تونس، واللي فيها les épices نسحقوها في les croquettes وال escalopes panés، يعني نسحقوها بزاف. انا جبت هاد الخبز عندي، راه عندي في 3 jours، mais خليته في ال sachet تاعه. علاه؟ شوية ماشي نيبسوها، mais نخلوها شوية تحكم مع روحها باش هاد الفوقانيه تنقلع عنا في ساعة، يعني القشرة الفوقانيه تنقلع عنا في ساعة. غادي نجيبوا المنشار هذا الخدمي تاعنا ونقلعوا هذيك القشره، يعني نسحقوا اللب تاعها. وبطبيعة الحال القشرة ما نقيسوهاش، حتى هي نيبسوها ونخدموا بها la chapelure العادية تاعنا. هنايا بعد ما قلعنا هذيك القشرة، ها هو اللب تاعها، غادي نقبضوه في ال hachoir نطحنوه، يعني نطحنوه شوية كما راكم تشوفوا في الفيديو، يعني نخلوه هكا ونديروا les épices. les épices خدموا كيما تبغوا. انا درت هنايا سكين جبير، شوية كيري، شوية حبه كحلة، وشوية تاع الزعفران، وشوية تاع الفلفله حمراء، وواحدة خليتها بيضاء درت فيها غير توم بودغه. كما غادي نديرو هنايا يحمى لنا الكوشة ونقصوا شوية، يعني من انا كما انا عندي ال ventilé نديره نقص عليه ونخليه يعني ييبس في خاطره، وانتوما نقصوا الكوشة وخلوها تيبس في خاطرها. ها هو la chapelure تاعنا بعد ما وجدت كما راكم تشوفوا. يعني هذه تدبيره شابه وغادي تنفعكم وتجي كيما تاع برا، خير ما تشروها بالغلا، تخدموها غير في داركم. وهذيك ال chapelure تاعنا اللي خدمناها بالقشره. ان شاء الله تكون عجبتكم الحيلة تاع اليوم، يعني التدبيره تاع اليوم. مرحبا بكم ونلتقي في وصفه قادمة ان شاء الله. مع السلامة.